بسم الله بديتو على النبي صليت عليه افضل الصلاة والسلام. السلام عليكم يا الغاليات، مرحبا بكم، ان شاء الله يا ربي تكونوا كامل بخير وعلى خير. الوصفة اللي دارت حاله بالمشاهدة، شوفوا هاد اللوبيا لازم تجربوها، كامل الاخوات اللي جربوها عجبتهم ولاو معتمدين الطريقة. لوبيا خضراء طايبه بدون ولا قطرة ماء، تجي بنينه حسل. على بالي خواتاتي ما يبخلوش عليا بهذاك ال j'aime، يديروا لي ويديروا لي commentaire تاني مشجع حلو هكا باش نزيد نحط لكم الوصفات. الوصفة تاعنا فيها كمية تاع الدجاج على حسب الافراد تاع العائلة تاعكم. انا هنايا درت 3 تاع الفخوذه وزدت طرفتهم، عقمتهم مليح في الخل والملح وخليتهم يعني حتى اللي تعقموا. ومن بعد كينا درت التوابل، عندي هنا سكنجبير، شوية تاع الكاري تاع الدجاج، وعندي كذلك فلفل اسود، عندي فلفله حمراء حلوة، وشوية تاع الكركم، و bien sûr ما ننسوش الملح، نديروا الملح. وتاني عندي طوماطيس مصبره يعني ال tomate concentrée، عندي هنا مغرف معمره، حبيتو ما ديروش طوماطيس تقدروا تستغناو عليها. عندي مغرف تاع الملح تكون صغيرة، وعندي هنايا شوية تاع الزيت درتها غير كيما هكا. شوفوا لازم تخلوا الدجاج تاعكم يتمارينا واحد الساعة ولا ساعتين، من الافضل يعني ديروه في الليل، الغدوه من داك طيبوا الوصفة تاعكم، طيبوها فطور ولا ديروا قيس الفطور تمارينوه كيما هكا وطيبوها الحشا تاني، vraiment يتشرب كامل هذوك التوابل ويجيكم بنين ما شاء الله. هنايا انا غادي نخليه هنا. نتوما ما تنسوش باش ديروا الثوم، 3 فصوص ولا 4 تاع الثوم. انا هنا نسيت باش ندير الثوم في الاول، حتى في الاخير درته. قبل ما نكملوا الوصفة تاعنا نروحوا نتعرفوا على هاد la cocotte اللي حاجة يعني ما شاء الله vraiment روعه روعه روعه، يعني كلمة روعه قليله في حقها. هاد la cocotte هي série تاع 5 تاع les pièces، فيها la cocotte الصغيرة هذه تاع 5 لتر، وفيها la cocotte الكبيرة تاع 7 لتر. شوفوا يعني vraiment ما شاء الله ال inox تاعها 18 sur 10، يعني فيها 3 تاع الانظمة تاع الحماية. شوفوا عندنا الغطاء تاعها يجي للصغيره ويجي للكبيره تاني، كت يعني ال système تاع الغلق تاعها clipso، يعني vraiment pratique في الخدمة تساعدكم. شوفوا كي ديروها هنايا في الكبيرة وديروها تاني في الصغيرة، يعني تقدري طيبي فيها شحال من حاجة غير في حاجة يعني في خطره واحدة وانتي كملتي. عندنا الغطاء الزجاجي تاعها تاني يجي في الصغيرة ويجي في الكبيرة، وعندنا الكسكاس تاني ديريها قدره والكسكاس هذه الكبيرة وتزيدي يعني تحطي الغطاء تاعها يعني فوقها، ولا ديري تاني هكا تغطي بها تحطيها فوق هذيك la cocotte الصغيرة تاني تستعمليها قدره وكسكاس كي تكون عندك يعني غير حاجة خفيفة تاع تفوار ولا ديريها تاني هنايا. vraiment ما شاء الله. شوفوا هنايا اللي راهي مهتمة وحابة تشري يعني وراهي مترده ما عليها غير بهاد la cocotte. شوفوا la marque تاعها هي STM Kitchen، يعني vraiment ال inox تاعها ما شاء الله يعني 18 sur 10، وتخدم يعني في كامل المواقد. شوفوا تخدم في الغاز، تخدم في ال électrique، تخدم في ال induction، يعني في كل انواع المواقد تقدروا تحطوها. la cocotte تاعنا الجودة تاعها ما شاء الله، اليدين تاعها flexibles، يعني الحاجة اللي راكي حابة تشريها ننصحك يعني ما تترديش باش تشري هاد la cocotte، ما غاديش تندمي عليها. بالنسبة للوصفه تاعنا جبت هذيك la cocotte الصغيرة تاعي، درت فيها 3 مغارف تاع الزيت، درت فيها هنايا كمية تاع البصل حبه برك يعني من هذاك البصل الابيض قطعته شرائح وخليتها تتقلى. هنا كي تجوا تقلوا البصله تاعكم ما لازمش تحمروها ولا تحرقوها باش ما تطلقش هذيك المرورية وتفسد لكم الماكلة تاعكم، يعني غير تدبال شوية c'est bon. ما درت لها لا ملح لا والو. دروك غادي نجيب هذاك الدجاج تاعي ونديره فوقها. هنا قبل ما نجيب الدجاج قلت لكم الثوم، انا الثوم نسيت باش نديره في الدجاج في الاول. نتوما من الافضل يعني ترابو 3 حبات عفوا 3 فصوص ولا 4 وديروهم في الدجاج باش يطلق هذيك البنه مع الدجاج ويجيكم بنين. درت هنايا شوية تاع الثوم اللي كان مرابي، ومن بعد غادي نجيب هذوك اطراف الدجاج ونحطهم فوق هذيك البصله تاعي هكا ونبدا نقلي فيهم. من اسرار يعني البنه تاع الماكلة هي التقليه، لازم الماكلة تاعك تعطيها حقها باش تقليها غاية يعني، وتبدي تقلي فيها على نار تكون متوسطه، ما تكونش قوية بزاف باش ما ينحرقولكش les épices، وتاني ما تكونش قليله باش ما تطلقش هذاك الماء تاعها. غير بشوية تبدي تقلي وتقلبي في الدجاج تاعك ولا تقلبي في الماكلة تاعك حتى اللي تتحصلي على يعني vraiment واحد المرقه هذيك اللي كي تشوف الزيت هكا طفى عارفي باللي c'est bon، يعني الدجاج راه دا حقه في التقليه، c'est bon. دروك تقدري تزيدي الحاجة اللي راكي حابتها. شوفوا لي هذا هو التحسن اللي راني نقول لكم عليه، يعني البصله تذوب كامل ما تولوش كامل تشوفوها. الدجاج تاعنا يتقلى مليح مليح. دروك غادي نجيب كمية تاع اللوبيا خضراء كنت انايا نقيتها ودرت لها مغرف تاع الخل شوية تاع الماء وخليتها تتعقم مليح مليح. هنا راني نوري لكم البصله كيفاش دابت وهذاك يعني البنه تاع الدجاج كامل طلقت في la cocotte. اللوبيا تاعي هذه هي كنت معقمتها من قبل، درت لها شوية تاع الخل وخليتها يعني غسلتها bien sûr plusieurs fois، قلعت منها كامل هذاك التراب، ومن بعد خليتها باش تقعد لكم خضراء، هذاك الخل يعقمها وثاني يخلي اللون تاعها يبقى خضر. صفيتها وغادي نحطها كيما هكا فوق هذاك اللحم كامل. après نبدا نقلب فيها غير بشوية وندخلها مع هذوك les épices، ومن بعد كينا نحطها فوق النار ونخلي يعني النار قليله، نقص كامل للغاز تاعي petit feu، يعني نقص عليها قليل ونغطي la cocotte ونخليها هنايا. قبل ما نديرها يعني فوق النار زدت لها حبه تاع الطوماطيس اللي كنت قلعت لها هذيك القشرة تاعها، هنا قطعتها برك هكا مكعبات، نتوما تقدروا يعني ترابوها الا حبيتوا، بصح انا بين الافضل يعني نديرها هكا باش تجي vraiment تجي ما شاء الله وتجي بنينه بزاف. غادي نحط la cocotte تاعي فوق النار ونخليها على نار قليله قليله، و bien sûr كما قلت لكم في الاول بدون ولا قطرة ماء، بصح لازم la cocotte تاعكم تكون محكمة الاغلاق، يعني كامل هذيك la vapeur تبقى لداخل ما تخرجش، ما تكونش يعني تخرج لكم الهواء هكا باش الماكلة تاعكم تطيب لكم يعني غير في هذيك البخار تاع الماكلة يعني تاع الخضرة والخضره يعني والماء اللي يطلقه الخضره، يعني تطلقه البصلات تطلقه اللوبيا يعني يطيب فيها. شوفوا كي قلت لكم محكمة الاغلاق يعني vraiment pratique. هنايا عندي هاد الساعة تريقليها يعني الوقت اللي حبيتي، انا غادي نديرها هنايا واحد 20 دقيقة كي تصوني، يعني ما تنسيش كامل الماكلة تاعك، تروحي بالخف تحلي la cocotte تاعك. غادي هنا تاني شوفوا عندها يعني عندها تاع الدجاج وعندها تاع اللحم، هي ماشي دجاج واللحم، هي تحبي يعني طيبي الماكلة تاعك يعني تضغطي عليها بقوة، يعني طيب لك تم في ساع ولا طيب لك غير بشوية في خاطرها. شوفوا انا غادي ندير هنايا ال système الزاوج يعني المستوى الزاوج ونخليها على نار قليله مده 20 دقيقة. هنا بعد ما فاتت واحد 20 دقيقة غادي نحل عليها. شوفوا كاين هنايا واحد ال bouton حمراء، هذيك ال bouton حمراء وكما تهوتش ما تقدريش تحلي la cocotte. دوك نوريكم مليح. شوفوا هذيك هنا ال bouton راهي حمراء، راهي غير صغيرة تما حدا اليد، هذه كما تهوتش ما تقدريش تحلي la cocotte تاعك، ممنوع تحليها. هذا هو ال système تاع الحماية اللي فيها، حتى من تخرج كامل هذاك البخار عاد باش تقدري تحلي. انا كنت طيبت في الكبيرة وطيبت تاني في الصغيرة. هنا بعد ما حليت الصغيرة شوفوا فاتت عليها واحد 20 دقيقة، شوفوا كيفاش طابت زبدة، الدجاج طاب، اللوبيا راهي طايبه، المرقه تعسلت ويعني وتحصلت على هذيك الصوص. شوفوا بدون ولا قطرة ماء، بصح غير هذيك الصوص تاع البصله وتاع الطوماطيس اللي كنت درتها وتاني تاع الدجاج، يعني vraiment تجي بنينه ومعسله، والماكله تاعكم تجي صحية اكثر واكثر، يعني بلا ما تكثروا فيها الماء، بلا ما تقووا عليها النار. voilà كيما راكم تشوفوا يعني هنا اللوبيا تاعي vraiment راهي طايبه، ما خاصها والو، خاصها غير هذيك يعني الدرسه. بالنسبة للدرسه ضرورية تجي ديروها في اللوبيا باش تعطيكم هذيك البنه. كما تعرفوا اللوبيا خضراء تبغي الكروية هي الاساس فيها. هنا غادي نديروا الدرسه اللي هي 4 فصوص تاع الثوم مع مغرف تاع الكروية، وندرسوهم مليح ونضيفوهم هكا ونخلوهم يتجمروا même pas يعني واحد 2 دقائق هكا فوق النار. هنا نخلطوهم مليح هكا، نحلو هذيك الدرسه في المرقه ونخلوها تطلق واحد الريحة يعني تاع الثوم وتاع الكروية، vraiment تجي تشهي. الوصفة تاعنا c'est bon راهي واجدة، دوك تشوفوها معايا. دوك نوريكم دروك هنا la cocotte. بالنسبة la cocotte الكبيرة كنت طيبت فيها الشوربة. شوفوا هذا هو هنايا هذاك الغلاق يعني الاحمر، تحلو كي يهود لكم ويهبط لكم عاد تقدروا تحلوها، راني نوري لكم فيه. هنا لازم تخرجوا كامل هذاك الهواء. شوفوا هنا كنت طيبت فيها الشوربة، يعني طيبت في الاولى كي كملت شللت برك هذاك الغطا تاعها ودرت يعني الشوربة تاعي طيب. هنا مازال غادي نزيد لها يعني نزيد لها شوية تاع les épices ونزيد لها tomate concentrée يعني ونرمي ال vermicelle، و vraiment يعني هاد la cocotte حاجة شابه بزاف. بالنسبة للاخوات اللي مهتمين ب la cocotte، الرقم ها ولا متواجد في الشاشة، الصفحة هي تاور شوب، يعني STM Kitchen هو الموديل تاع la cocotte. قلت لكم ال inox تاعها 18 sur 10، تصيبوه يعني في صندوق الوصف site الا حبيتو تكوموندو من ال site ولا تدخلوا la page تاعهم تكوموندو، يديروا التوصيل لجميع الولايات، يعني تخلصي حتى لباب الدار تشوفي المنتج تاعك وتخلصي، وفيها يعني خدمة ما بعد البيع، يعني كوني هانيه كي تشري حاجة vraiment يعني لازم تكوني هانيه من المنتج، يعني على ضمانتي المنتج ما شاء الله. شوفوا لي اللوبيا تاعنا كيفاش تجي، يعني تجي عسل، تجي بنينه بدون ولا قطرة ماء. شوفوا اجمل اكل ولا البنه كامل في الماكلة هي كي طيبيها بلا ماء، خاصة يعني للي يكونوا يعني هكا عائلة صغيرة ما يحبوش يعني التغماس بزاف، ما يحبوش المراقي بزاف، يعني تجي الماكلة مجمره وتجي ثقيلة وبنينه. اللوبيا تاعنا تجي طايبه على خاطرها، ما تجيش يعني مدباله بزاف. شوفوا كيف راهي شاده روحها. الصوص تاعنا تجي هذيك هي، والدجاج bien sûr يكون طايب. شوفوا معايا كيفاش راه طايب، يعني راه ما شاء الله. الا حبيتوا يعني تدخلوا ديروا شوية تاع مارغرين وتدخلوه في ال four تحمروه وتحطوه هكا باش يجي الشكل تاعه شباب. الا ما حبيتوش يعني غير بهذا الشكل وراه vraiment يشهي. الوصفة تاعنا هذه هي. الاخوات اللي جربوا الوصفة تاع الخطرة اللي فاتت نقبلكم كامل تحطوا تعليقاتكم هنايا، باش اللي راهي يعني خايفة ومتردده باش تجربها ما عليها غير تتشجع وتجرب الوصفة تاعنا. بالنسبة اللي خافوا يعني تقول لك بلي ما نديرش الماء وتنحرق لي، لا لا حبيبتي، لازم la cocotte تكون محكمة الغلق، تبعي برك المقادير اللي قلت لك وتبعي برك الطريقة والشرح، وغادي يعني تولي مدمنه على هذه الطريقة بدون ماء، يعني vraiment الماكلة تاعك تجي ما شاء الله. وصلنا نهاية la vidéo، السلام عليكم.